في كل لحظة بحال ماشي انا اللي صورته وبحال عمرني تفرجت فيه. عرفتي كنت غادي نقول لك كون ما كنتيش زعما كون ما كنتيش عشيري كنت غادي نقول لك بحال المراة ما عمرها ما كتنسى الراجل ديالها الاول، ولكن بما انك عشيري وما نقولهاش. ياك اخويا فارسي بدينا. السلام عليكم. لا صعيبة فهمتي، الحمد لله راك عشيري اخويا بلال. هاني بخير؟ لا هاني مقبولة منك خويا فارسي. لا الشيء الزاوية هذيك خصك تجي لها، عرفتي بحال داك المجيال داك الدار اللهم بارك ديال حي الرياض في اطار مجيه مع 3 د الليل، حتى هذه خصها واحد المجيه مع 3 د الليل. ما كاينش بوتين داك السكوتيش المشى تلقى واحد الشوشو وين الامور كتستمر، حنا ما كنبقاوش غير في بوتين. الناس دابا شو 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 كلب لا سبردي لا بيوما الشي دير نفس الاغلاط. يعني حيت علاش انا قلت علاش قلت لك حيت انا بقى فيا الحال، علاش ما قلتيش صاحبي وعوضتيه بشوشو، علاش قلتي بوتين وعوضتيه بشوشو؟ داكشي علاش، هادشي اللي بغيت نقول، ماشي ما قصدتش واش شوشو كلب وشوشو ولا لابرادور ولا ما تربيش الكبده على الكلاب. انا صراحة هما اللي كيربوا الكبده على بنادم، هما اللي كيغلطوا. الكلاب اللي كيغلطوا كيربيو الكبده على بنادم. ايوا ديروا جمعية. عويق هاد البارح والله الا عرفتي كنهضر كنقول انا نسمع راسي يا لا عويق كي داير، لا اجوبه كي دايرة، السيد مكبر بيك معيط لك كدا امور مقضية، السيد راه داير موكيطات السردين اللور مخيطه ما عرفتش منين من وزان، الامور مضبوطة، تجي كتدخلوا في جمعية ديال الرفق. لا لا تواضع السي فارسي، هذا راه عشيرك بلال، هضر معاه مزيان الله يجازيك بخير. كان هكا كنقول مع راسي سبحان الله العظيم. شكون هو اول client جا عندك في الزاوية؟ Normalement جا ال concept دايرو business، يعني OK الغرض يقدر يكون ماشي فلوس 100%، ولكن الناس كتجي كتخلص مقابل واحد ال service. عاودنا على اول client جا. الغرض هو الفلوس 100%، وهذا الامر ما فيه حتى شي حشومه وحتى شي عيب، ان الغرض يكون هو الفلوس هو الاول، لان الفلوس نقدروا نديروا بهم الجمال كما نقدروا بهم الامور اللي ماشي جميلة. يعني الخبث ماشي في الفلوس اللي في عدمه، هذا موضوع اخر. السؤال اللي طرحتيه واحد السؤال مهم اخي بلال، علاش؟ لانه تعلمت درس مهم. عندي واحد الصديق معايا سيدي عبد الله ولد كازا عشيري كدا، جا من هنا كدا منا مزيان. الفكرة هذه هذا كيفاش بدات، جا عندي خويا داده، فهمتي، داده خويا كذا العباد، ملي طلع لهنا لهذا المكان تعرف بان الرجال بالرجال والناس بالناس، الامور بالناس، يعني الامور كدار بالناس، من غير الناس ما كنديروا حتى شي لعبه. من بعد داده ما دابا الخيط بدينا بعبد الله، جبت لك داده ونجبت لك واحد اخر سميتو معاذ، خويا معاذ ابا عمران. خويا معاذ ابا عمران قال صديق ملي جيت لاكادير كبر بينا وكذا، مشيت عنده للفيرما، عنده هاد اللعيبات هاد النوع ديال les cactus حاطهم تمايا كيتمشغل فيهم، حاطهم فيه. كنت عنده قال لي، قلت له واعرة هادي، قال لي هاد الصف كامل، قال لي ديه. انا ماشي من العاكزين، عيطت على بيكوب زينا هاد اللعيبات كاملين كذا كذا، وبدا كيتصايب السطح. جا عندي خويا داده قال لي هادي خصك تسميها الدار الكبيرة، واحد l'énergie هنا واعر مزيان. اللي قالها لي ملي شفت الامور بدات كتبدا وهي حنا نقادوا الامور كذا، رجعت مبلي بواحد اللعيبات انا نوريهم دابا هادو دوك يكونوا مصايبين بالصوف كذا، لعيبات كتكدا، لعيبات باش كتقد واحد البلاصة. وشنو الفيلم اللي باغي ندير؟ باغيت هاد الدار هادي ترجع واحد بحال واحد واحد سميتها الزاوية sport. اي artiste عنده شي حاجة كيرسم ممكن ما كيتشهرش. فهمت بان ماشي الواعر هو اللي كيتشهر بعض المرات غالبا، واللي واعرين بزاف ممكن كاع ما كيتشهر. بغيت انا هاد البلاصة les artistes يجيو ويخليو شي حاجة ديالهم نشاركها والعباد ترجع واحد المعلمة فنية ديال الجمال. هذا هو السؤال ديالك اخويا بلال، حيت راه كنتريني على السياسة، كنبغي نسي البشر، انا نسيت البشر ونسيت حتى راسي. قول لي شنو السؤال ديالك باش نجاوبك اخاي بلال. اول client سولتك على اول client، ولكن انا كنت بغيت نكومونطي على ال plan ديال الفن، على الفن والفلوس. انت قلتي في الاول لا، المغاربة بغاو يعرفوا الوضعية. كنتي انت قلتي في الاول الفن، قلتي الفلوس 100% فلوس، ومن بعد قلتي الفن والفلوس. الفن والفلوس كيفاش غيتلاقاو؟ لا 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 لا، وقفنا عند خويا دادا. من بعد قبل خويا دادا كاين عبد الله. عبد الله عطاني واحد الدرس واعر. حطيت زاوية في Booking اللي حطيتها نلقى واحد ال réservation. عبد الله مشى لكازا، حطيتها اليوم، هو ما فخباروش انا حطيتها اليوم. première réservation عبد الله صاحبك، وخلى ديال داك الليلة دازت وخلى commentaire واعر. عيط لواحد عشيرو. تخيل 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 تخيل، انا تنتعلم الرجولة مع الرجال، بالرجوله، الصبر بالتصبر والعلم بالتعلم. ما كنتولدوش كما حنا، كنتولدوا على داكشي اللي كنمارسوه وكنتعلموه. عيط واحد عشيرو اللي انا ما كنعرفوش فرنسا، قال له شوف غادي تاخذ واحد تبوكي واحد اليومين وغادي تخلي واحد commentaire ناض. حتى هو commentaire، خلى commentaire. يعني les deux premiers commentaires ديال الناس عمرهم جاو اصلا لهنا. يعني عشيرك بالربح بحالك نتايا دابا، نتايا الله يعمرها دار، ما شفنا فيك غير الربح، ما شفنا فيك غير الجمال. هادو هما اول client. donc اول client هي الاخوة. و après وخاش بديتي كتدخل فلوس؟ من بعد كاين الصبليونيين والصبليونيات. لا سي راه داكشي راه كاين في ال social media وفي الانستغرام. وشحال داير له الثمن؟ اما سيدي شحال داير له الثمن؟ ديما الشرفة ملي بنادم يبدا يدخل معاك في سينوجيم ديال الثمن يقول طرح ديما شي سؤال بحال وانت علاش باغي تعرف؟ شي بنادم كيلوكي، ها هو بحال دابا بلال هو لوكا بزاف. دابا هو راه كنتريني وحنا بكم ايها الجمهور الكريم، راه كنترينيو بكم. حنا بغينا هذا الجيل اللي طالع يتعلم. حنا دابا كنستغلوا بعضياتنا البعض باش نلوكيو بعضياتنا البعض، نتوما وصل لكم ال plan. بلال غادي وحاضي داك الشاطئ يحزق له. نسى المجتمع صاحبي، فاك نسى لي المجتمع، نسى هذاك الشاطئ صاحبي. شي الشاطئ يقول لك هذا النهار W، غدا يقول لك L، تبقى متبعو يحزق لك من الاخر. دو فيه من الاخر، دو فيه زعما ال clavier باش نتفاهموا حنا on est sûr. اقسم بالله سولتك على الثمن غير باش الدراري تا هما اللي بغا يمشيو هذا يعرف زعما الثمن واش ال budget ديالو ولا لا. زعما كانت النية ديالي زي حسنه، ماشي واحد النية. لا حاشا، لا لا لا، انا ما كنعبرش النوايا ديال الناس، حاشا. انا كنعبر الاعمال، اجيب بالسؤال عن الجواب، حاشا ولله، حاشا ولله. ولا نعتبر لا، هما لا باغيين يدخلوا ال Booking ويكتبوا السمية يشوفوا. ما تبقاش تمدغل الجمهور اخي بلال، عاوتاني كنقولها لك تمدغلهمش. انا شي نشوف، انا باغي نبوكي ونخلي commentaire زوين وما نجيش كاع. خليها مستورة، خليها. وبغيت نعرف واش كاين des activités اولا كاين غير المباته ولا هذا. انت راك زعما انت مول الشي، خصك تكون شوية commercial. هو مولانا، مول الشي هو مولانا. واش شي زاوية ديال شي واحد؟ واش حنا عندنا شي حاجة في الدنيا هادي السي بلال؟ انت مشيتي غرقتي في هذاك الشيء ديال سفاري وما عرفتش، زولتي داك navigation privée ودزتي من لي. خليك معايا خويا بلال. واش كاين اخويا بلال شي حاجة ديالنا؟ عرفتي شنو كيقول لك في البلاد اخويا بلال؟ قول لي عرفتي شنو كيقول لك؟ ما طلعش ليا كاع الثمن. ما كيطلعش لانه كاين واحد le plafond كيعبروا en fonction du persona، كيتسمى le persona. المهم هذاك امورات ديال ال marketing. 190 درهم فارسي، 190 درهم، 190 درهم. درتي 190 درهم داخل فيها الفطور، داخل فيها حتى العشاء. انت الا بغيتي دار لك finition مرحبا. هاكا الدراري. وهنا 190 درهم، 190 درهم. شحال فيها من بيت؟ شحال فيها من بيت؟ شي دابا ها انت دزتي من باغي تعرف الثمن، صدقتي ما مبوكيش وما ولكن مزيانه، 190 درهم. غير دابا تضرب، عرفتي بحال اش درتي؟ بحال شي واحد كيشوف شي قهوه، كيكون ما عمرو ما دار ال business، كيشوف شي قهوه، كيبقى مريح فيها، كيتفرج البارسا اليوم، الريال غدا، دورتموند من بعد، خيطافي، العيبات، الانانا، كدا الامور. راه واحد نص نص، راه اناكوندا، الامور مضبوطه. هو كل نهار كيجي تما ما خنيز لا غدا، يدير يجيب واحد جوج détail ديال مالبورو، كيبقى يضرب بالحساب، وكيشوف واحد مول الشي داخل خارج. هذاك مول داك القهوة مرة هز الحليب، مرة هز الماء، مرة هز كدا، خيطي زيطي، هز يحرك كذا، يجري على ال garçon كدا، يطير ويجي. هو مريح كيحسب تما شحال من طبله، كيقول دابا هاد الطبلة هادي 12 طبله، كيدير داك هكا، شوف هكا، نقول لك كيدير بالضبط. 12. 190 زيد. 12، شحال كاع هاد الانسان هذا ثلاثة البيوت. غيكونسومي في النهار؟ ثلاثة البيوت. انت كتقول مضروبة في 365. consommation مثلا عندك ما بين 200,000 كذا درهم في وكذا العام. وكذا. مزيانه مزيانه. يجي. مزيانه الا كنتي ما عندكش charges بزاف، مزيانه مخيره. De quoi tu parles؟ كنهضر على ال business اللي انت قلتي لي في الاول 100% خصك تدخل منه الفلوس. مالك عندك مالك عندك ال double standards اخي فارسي؟ وانت ما عرف لك واش باغي الفلوس ولا باغي تعرض على الاصدقاء ولا باغي تعيط على الناس ديال القصر الكبير. دابا انت في واحد الخيلوطه اللي انت اصلا ما فاهمش شنو باغي. داير واحد ال business راه 100% خصك تدخل الفلوس. انا قلت لك بشحال داير باش حتى الا كان قل او لا زايد نقدروا نقادوا معاك شويه. مزيان. واش فهمتيني ولا فهمتينيش؟ دابا خصك تعرف شنو باغي، خصك تعرف شنو باغي. انت اخويا فارسي عندك واحد المشكل وانا ما عارف شنو باغي. انا نقدر نعاونك، نقدر نعطيك واحد consultation تعرف شنو باغي. ياك اسيدي، مرحبا. مرحبا. فهمتيني؟ انا باغي نعرف شنو باغي اخويا، علمني شنو ندير. ماشي نعلم شنو ندير. دابا ال plan اللي درتي زوين، واش داير معاه les activités اللي داير؟ واش داير واحد ال surf camp؟ منين انت غادي تدخل هاد الفلوس؟ الا كنتي انت عارف، حنا ما عارفينش، نفعنا فيدنا، غنتعلموا منك اخي فارسي. انا بغيت نعرف شنو باغي. دابا انا قلتي لي خصني ندير شي حاجة باش نعرف شنو، ما عارفش انا شنو باغي. يا اما ما عارف شنو باغي، يا اما انت كتمثل علينا باللي ما عارفش ولكن انت عارف. الا كنتي بصح عارف غير فيدنا، قول لي مثلا هذا ال business كيفاش بان لك انت؟ الا كنتي normalement الغرض كما قلتي في الاول هو الربح، هو الفلوس، كيفاش بان لك هذا ال business هذا؟ كيفاش، شنو هو ال profit، شنو هو ال retour sur investissement؟ نجاوبك، ولكن خصك تصنت وتواضع. الا حطيتك بحال واحد سطر بلا تقرقيب في العلم، في العاقه وفي ال marketing، خصك تصنت قبل. انا كنتصنت لك من الصباح اخي فارس. لا، ماشي من الصباح، حنا كنا كنتصنتو لك حيت كنتي كاع بغيتي تعطيني كاع النصائح، انا كنقبلهم، ماشي مشكل. سي بلال اللي عطيتك داك la métaphore ديال داك مول القهوة اللي هز داك اللعيبة في اللعيبات وكذا وكذا، وواحد جالس كيشوف. من السهل الانسان يعطي النصائح ملي ما كيكونش ولد ال business، ولد البيع والشراء. ساهل، نقول لك علاش: حيت يبان لك الامور théorique، نظري اكثر ما هو تطبيقي. ال business واحد sport، رياضة تمارس تمارس، وغادي نشارك معك كيف تمارس. الا بغيتي يا اخي بلال العاقه، خصك تكون salarié. الا باغي l'argent، الا باغي ال money، الفلوس، غتكون salarié. سير دخل واحد اللعيبة ولا سير كذا كذا باش تاخذ الفلوس. الا بغيتي العاقه، خصك تكريي la valeur، création de valeur. هذه بعدا بوحدها خصها مده ديال الهضرة ولا ستريمات وكذا، ولكن ماشي مشكل. création de valeur هي créer هاد القيمة هذه. مزيان، باش créer القيمه، كاين ال marché يا اما كيكون عنده ال besoin، هو عنده واحد الرغبة في شي حاجه، يا اما انت خصك تكري له ال besoin، جبد، تخلق فيه الرغبة في شي حاجة اللي ما كيكونش عارفها اصلا هو كاين. d'accord؟ الا جيتي بالسهل عليك، انت تتفكرني بحال هذوك شوية داك التفكير اللي عطيتيني قبيلة على داك الناس اللي كيطالبوا الناس يخرجوا يجاهدوا وهما في اقراء كيقراو القران وكيقول لك خرجوا للجهاد وكذا. سهل اننا نعطيو الدروس للمحاربين الحقيقيين، من السهل. لكن ملي كتكون عكس الصباط وطايح ونايض وبايع ومن صغرك وانت في اطار، واخا انت ماشي في اطار، تعرف اخي العزيز انه تقدر هادشي كامل دير واحد المدة كثيرة ما تربحش اللعاقه كاع الا دخلتي هي les charges ديالك، وبقيتي كتبيلدي واحد الفيلم، واحد السميه، واحد l'identité، واحد الامور، كيجي واحد الوقت كتجي داك الضربة كتطلع، فهمتي؟ هادشي الناس ما كتصبرش فيه، وهاد التفكير ديالك كيبين انك انت ما تصبرش في هذا الباب هذا. الناس اللي كيصبروا في هذا الباب هذا كيعرفوا ان ماشي ولا بدا دير 350 درهم، دير 190 درهم، ونقدر نردها ب 100 درهم، ونقدر نديرها كاع فابور. ملي غادي نديرها فابور غتربح بصح، غتربح اصدقاء. نعم، غتربح اصدقاء يبقاو يقولوا لك صبليون هيرمانو، هادشي اللي غتربح الا رديتها ب 100 درهم. راه normalement هذوك الناس اللي كيديروا واحد ال business باش كتضرب ليهم، كيكون داك ال business هو واحد ال business scalable، كيقدر يسكيليه، كيقدر يتضرب له في جوج اولا في ثلاثة اولا في 10 اولا كيمشي exponentiel. انت عندك جوج بيوت اخويا في اورير بعيد على البحر ب 10 كيلومتر، راه اش تسكيلي في هادشي؟ الا كنت غلط شرح ليا. لا انت ما مدوزش هادشي، ماشي غلط، انت ما عارفش، ماشي غلط bien sûr، voilà ما عارفش، شرح لينا.